الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي أنزل إلينا كتابا فيه نبأ ما قبلنا وخبر ما بعدنا وحكم ما بيننا. هو الفصل ليس بالهزل، من تركه من جبار قسمه الله، ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسن ولا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، أرسله الله بالهدى ودين الحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فختم الله به الرسالة وهدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة وفتح برسالته أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. فأشرقت برسالته الأرض بعد ظلماتها وتألفت به القلوب بعد شتاتها. فأقام به الملة العوجاء وأوضح به المحجة البيضاء وشرح له صدره ووضع عنه وزره ورفع ذكره وجعل الذلة والصغار على من خالف أمره. أرسله صلى الله عليه وسلم على حين فترة من الرسل ودروس من الكتب، حين حرف الكلم وبدلت الشرائع واستند كل قوم إلى ظلم آرائهم وحكموا على الله ورسله بمقالاتهم الفاسدة وأهوائهم. فهدى الله به الخلائق وأوضح به الطرائق وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور وأبصر به من العمى وأرشد به من الغي وجعله قسيم الجنة والنار وفرق به بين الأبرار والفجار وجعل الهدى والفلاح في اتباعه وطاعته والضلال والشقاء في معصيته ومخالفته. وامتحن به الخلائق في قبورهم، فهم في القبور عنه مسؤولون وبه ممتحنون. ونصلي على آله الأطهار وصحبه الأخيار، أبر هذه الأمة قلوبا وأفضلها علما وأقلها تكلفا، وعلى من سلك سبيلهم واستنار بنور الإسلام واستمسك بهدى القرآن وتابع الرسول الخاتم صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، فيا أحبة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، هكذا يتجدد اللقاء، ومع اللقاء 14 بين يدي تفسيرنا لكتاب ربنا القرآن العظيم. وفي بداية هذا اللقاء أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، اللهم آمين. أحبتي في الله، مع اللقاء 14 بين يدي التفسير، هو اللقاء الثاني بين يدي تفسير سورة الفاتحة. في اللقاء الماضي تكلمنا عن المقصود بالسورة، وتكلمنا عن فضل سورة الفاتحة وبعض أسمائها، ثم شرعنا نبين معنى قولنا بسم الله الرحمن الرحيم. وكما تعلمون أن عمدتنا في التفسير هذا الكتاب الماتع الموسوم بتيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان للعلامة السعدي رحمه الله تعالى.
تعالوا بنا إخوة الإيمان والإسلام نواصل ما بدأناه، ومع اللقاء الثاني بين يدي تفسيرنا لسورة الفاتحة. تكلمنا في اللقاء الماضي عن البسملة، والحديث مع البسملة ما زال موصولا. نريد أن نتعرف على المزيد عن معنى البسملة والأحكام المتعلقة بها. قال أهل العلم في معنى بسم الله الرحمن الرحيم: المعنى أبتدئ هذا الفعل مصاحبا أو مستعينا باسم الله عز وجل، لأن الباء في بسم للاستعانة، فكأنك عندما تقول بسم الله الرحمن الرحيم أنت تبدأ مستعينا باسم ربك عز وجل على إتمام هذا الفعل، سواء كنت تقرأ أو تكتب أو تأكل أو تشرب أو في بيعك وشرائك على حسب العمل المراد أن تقوم به. ولذا كان سلف الأمة دائما وأبدا يبدأون ببسم الله، وهذا هو شأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. كان شأن النبي صلى الله عليه وسلم كله البداء بسم الله، ورأينا هذا في اللقاء الذي مضى. إذن المعنى أبتدئ هذا الفعل مصاحبا أو مستعينا بسم الله، ملتمسا البركة منه جل وعلا، والله هو المألوه المعبود المحبوب الذي تتوجه إليه القلوب بالمحبة والتعظيم والطاعة أي العبادة، وهو الرحمن أي المتصف بالرحمة الواسعة، الرحيم الذي يوصل رحمته إلى خلقه. قال الإمام ابن جرير رحمه الله تعالى: إن الله تعالى ذكره وتقدست أسماؤه أدب نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بتعليمه تقديم ذكر أسمائه الحسنى أمام جميع أفعاله، وأمره أن يصفه بها قبل جميع مهماته، وجعل ما أدبه به من ذلك وعلمه إياه منه لجميع خلقه سنة يستنون بها وسبيلا يتبعونه عليها في افتتاح أوائل مهماتهم وصدور رسائلهم وكتبهم وحاجاتهم، حتى أغنت دلالة ما ظهر من قول القائل بسم الله على ما بطن من مراده الذي هو محذوف. هذا كلام إمام جليل من أئمة سلف الأمة. معنى كلامه أن الله تعالى أعجب نبيه صلى الله عليه وسلم بالبداءة في شأن كله بأسماء الله وصفاته، كما علمتم أولى الآيات نزولا على قلب نبينا: اقرأ باسم ربك الذي خلق، إشارة إلى أنه يجب على المسلم أن يكون موصولا بالله عز وجل في شأنه كله، وطبق النبي هذا تطبيقا ما أجله وما أعظمه. فالنبي عليه الصلاة وأزكى التسليم ما تحرك وما سكن إلا بسم الله صلى الله عليه وسلم، كان دائما وأبدا يبدأ كل فعل أو كل أمر من أموره صلى الله عليه وسلم بسم الله عز وجل، وجعل هذا سنة لمن يأتي من بعده ممن اتبعه صلى الله عليه وآله وسلم. ويوجد محذوف في عبارة بسم الله، بسم الله قبل البدء بالعمل، وهذا المحذوف تقديره أبتدئ عملي، فالمحذوف فعل وليس اسم. الصحيح أن المحذوف فعل وليس اسم. لماذا؟
لأن العمل يدل عليه الأفعال لا الأسماء، فالأفعال تعمل بلا شرط والأسماء تعمل بشرط. وعلى هذا قدر العلماء أن المحذوف في بسم الله فعل وليس اسما، والمعنى بسم الله أبتدئ عملي، بسم الله أبتدئ عملي. والفعل المحذوف فعل خاص على حسب العمل الذي يقوم به المرء. بمعنى إذا كنت تقرأ فعندما تقول بسم الله يبقى المعنى بسم الله أقرأ. إذا كنت تكتب وقلت بسم الله يبقى المعنى إيه؟ بسم الله أكتب. بتشرب يبقى بسم الله أشرب. بتأكل يبقى بسم الله آكل، وهكذا على حسب الفعل الذي تقوم أنت به. فعندما تسمي ربك على فعلك يبقى المقدر المحذوف إيه؟ الفعل اللي أنت إيه؟ تقوم بعمله. عندما قلت بسم الله واضح؟ يبقى أنا عندي محذوف مقدر، هذا المحذوف هو فعل خاص مناسب لما يقوم به من بدأ بالتسمية. واضح؟ ولماذا جاء المقدر المحذوف مؤخرا؟ التأخير هنا له فوائد، من فوائده أنه يفيد الحصر، لأن تقديم ما حقه التأخير في لغة العرب يفيد الحصر. والمعنى أنك عندما تقول بسم الله أقرأ مثلا أي أستعين بربي دون ما سواه جل وعلا على فعل القراءة، فهذا يفيد الحصر، فأنت لا تستعين إلا بالله الواحد جل وعلا. وده من فائدة التأخير. كذلك من فوائد التأخير التبرك والتيمم بسم الله عز وجل، بخلاف ما تقول أقرأ بسم الله، لا، بدأنا بسم الله أولا ثم أخرنا الفعل. لماذا؟ من باب التبرك بالبداء بسم الله عز وجل. يبقى إذن التأخير له فوائد، منها التبرك ومنها يفيد الحصر. ولفظ الجلالة الله هو الاسم الأعظم، وهو أعرف المعارف الغني عن التعريف. ولذلك من الخطأ الذي يقع فيه البعض عندما مثلا يقدم أحد أحدا يقول فلان الغني عن التعريف، هذا مخالف للمعتقد الصحيح. فالمخلوق ليس غنيا عن التعريف، إنما الغني عن التعريف هو الله عز وجل. نسمع كده أحيانا مثلا محاضر هيجي حاضر، واحد هيقدمه يقول لك فضيلة الشيخ العلامة فلان وهو غني عن التعريف فأنتم تعرفونه. نقول له كذبت، الغني عن التعريف هو الله لا المخلوق. واضح؟ يبقى إذن من هو الغني عن التعريف؟ الله عز وجل. المخلوق ليس غنيا عن التعريف. واضح؟ فننتبه للفظاتنا عندما نتكلم. هنا مهم جدا دراسة العقيدة، لأن من صحت عقيدته انضبط لسانه، يكون حريصا على اللفظ فلا يخرج كلمة إلا بعد أن يعرضها على الكتاب والسنة، إن وافقت تلفظ بها وإن خالفت كتمها ولم يخرجها من فمه. فلفظ الجلالة الله في قولك بسم الله هو الاسم الأعظم، وهو أعرف المعارف الغني عن التعريف، وهو علم على الباري جل جلاله مختص به دون سواه. والصحيح أنه مشتق من آله يأله ألوهة وإلهة، فهو إله بمعنى مألوه أي معبود.
ذو الألوهية جل وعلا، فالمعبود بحق هو الله. فالله مشتق من الإله أو آلهة بمعنى معبود. المعبود بحق هو الله عز وجل. والرحمن اسم من أسماء الله الخاصة به، ومعناه ذو الرحمة الواسعة، لأن وزن فعلان يدل على الامتلاء والكثرة في لغة العرب، وهو أخص أسماء الله عز وجل بعد لفظ الجلال، كما أن صفة الرحمة هي أخص صفاته جل وعلا. ولذلك كثيرا ما يقرن الله عز وجل بين صفة الرحمة بعد صفة التوحيد، والإتيان بلفظ الجلالة الله يجي بعده غالبا صفة الرحمة. نذكر مثالا على ذلك قول الله عز وجل: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى. والرحيم اسم من أسماء الله تعالى، معناه الموصل رحمته إلى من يشاء من عباده. الموصل رحمته إلى من يشاء من عباده. ولذلك يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى كلاما قيما، يقول: الرحمن دال على الصفة القائمة به سبحانه وتعالى، والرحيم دال على تعلقها بالمرحوم، فكان الأول للوصف والثاني للفعل. فالأول دال على أن الرحمة صفته جل وعلا، والثاني دال على أنه يرحم خلقه برحمته. وإذا أردت فهم هذا فتأمل قوله تعالى: وكان بالمؤمنين رحيما. ما قالش رحمانا، الرحيم. فعلم أن رحمن هو الموصوف بالرحمة، ورحيم هو الراحم برحمته، في قوله أيضا تعالى: إنه بهم رؤوف رحيم، ما قال رحمن. ورحمن دال على الصفة، ورحيم دال على الفعل، يوصل هذه الرحمة إلى من يشاء من عباده. هذا عن معناها. هناك مسألة مهمة تتعلق بحكم قراءة البسملة قبل قراءة القرآن، ودي مسألة فقهية هامة جدا ينبغي لطالب العلم أن يعيها وأن يكون على فهم لها. ما حكم قراءة البسملة قبل قراءة القرآن؟ هذا هو السؤال وإليكم الجواب. قال أهل العلم: هناك 4 أحوال. يبقى عندي 4 أحوال في حكم قراءة البسملة قبل قراءة القرآن، واحفظوا هذا جيدا. الحالة الأولى أن تكون في أول السورة غير سورة براءة، هي سورة إيه؟ التوبة، لأن المعلوم أن سورة التوبة لا يبدأ فيها ببسم الله. أن تكون في أول السورة غير سورة براءة، فقد نص أكثر الأئمة على أنه تستحب قراءة البسملة في أول كل سورة في الصلاة وغيرها، وينبغي أن يحافظ عليها، حتى أن بعض العلماء اعتبر ختمة القرآن ناقصة إذا لم يأتي بالبسملة. اعتبر ختمة القرآن ناقصة إذا لم يأتي بالبسملة في أول كل سورة غير براءة. ولما سئل الإمام أحمد رحمه الله تعالى عن قراءتها في أول كل سورة قال: لا يدعها. يبقى دي أول حالة في حكم قراءة البسملة قبل قراءة القرآن. إذا كنا بنقرأ أول سورة يبقى لا تترك البسملة، سواء كنت في الصلاة أو في غير الصلاة. طبعا إلا في الصلاة الجهرية النبي كان يسر بها، ولكن يقرأها، تقرأها سرا، تقرأها إيه؟ سرا. يبقى دي أول حالة في حكم قراءة إيه؟ البسملة قبل قراءة القرآن. يبقى مع بداية السور نقرأ البسملة إلا في سورة إيه؟ براءة.
الحالة الثانية أن تكون في أثناء السورة، إذا كنت سوف تقرأ أثناء السورة مش من أول السورة. يعني مثلا في المقرأة أحيانا بنجلس نقرأ جزء من القرآن، بدأنا أول السورة، القارئ قرأ في البداية وبسمل، بعد كده خلص الربع اللي بعده هيقرأ، يبقى أثناء السورة مش بداية السورة. طب يقرأ البسملة أم ماذا؟ وده سؤال مهم. يبقى الحالة الثانية أن تكون في أثناء السورة، ولعل هذا هو محل السؤال. فالجمهور من العلماء والقراء على أنه لا مانع من الابتداء بها. قيل للإمام أحمد رحمه الله تعالى في البسملة بعد قوله لا يدعاها في أول السورة، فإن قرأ من بعض السورة يقرأها، يعني بعد أن سئل رحمه الله عن حكم قراءة البسملة في أول السورة قال لا يدعاها، فالسائل سأله فقال له فإن قرأ من بعض سورة يقرأها، يعني أثناء السورة بقى يقرأ أم ماذا؟ قال لا بأس. قال لا بأس، يعني لا حرج إن قرأها. واضح؟ ونقل العبادي عن الشافعي رحمه الله تعالى استحبابها في أثناء السورة. قال القراء ويتأكد الابتداء بالبسملة إذا كان في الآية التي سيقرأها بعد البسملة ضمير يعود على الله سبحانه وتعالى، نحو قوله تعالى إليه يرد علم الساعة. الآية دي بدأت بضمير يعود على من؟ على الله عز وجل. فأنت لو تبدأ القراءة من هنا مثلا بتقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما قرأتش البسملة، فقلت إليه يرد علم الساعة، فيها إيهام إن الضمير عايد على الشيطان، لأن أنت بدأت بالاستعاذة، قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إليه يرد علم الساعة. إذن قد تكون هنا بئس القارئ. وعشان كده نقول مهم جدا الفهم عند قراءة القرآن. واضح؟ كذلك مثل قول الله تعالى وهو الذي أنشأ جنات معروشات. هتبدأ أنت بالآية دي وقلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وهو الذي أنشأ جنات، ففيها إيهام إن الضمير عايد على مين؟ على الشيطان. ففي مثل هذه الآيات يتأكد البداء بإيه؟ بالبسملة. إذا لا بأس من قراءة البسملة أثناء السورة. طب من لم يقرأها أثناء السورة لا حرج، بشرط أن يراعي مثل الآيات التي تبدأ بضمير يعود على الله، فيبدأ فيها بالبسملة. الحالة الثالثة بقى قراءتها في ابتداء سورة براءة اللي هي سورة التوبة، فلا يكاد يختلف العلماء والقراء في كراهة ذلك. يعني يقرأ قراءة البسملة في أول سورة براءة. لماذا؟ سورة براءة يا جماعة هي سورة التوبة، وهي السورة التي تسمى بالفاضحة، لأنها فضحت المنافقين وبينت زيغهم وبينت مكرهم. وتسمى سورة السيف. سورة إيه؟ السيف، لأنها جاءت بالبراءة من المشركين والمنافقين ومن كان على شاكلتهم. ولذلك من أراد أن يتعرف على النفاق وأهله فعليه أن يقرأ سورة التوبة. السورة الفاضحة كشفت الزيغ والمكر وإلى آخره والحيل. يبقى اللي عايز يتعرف على المنافقين يعمل إيه؟ يقرأ سورة إيه؟ التوبة، تعرف أحوالهم وتعرف مكرهم وحيلهم، وتعرف أن حيلهم تبوء إلى الفشل والخسران. واضح؟ فعشان كده ما بدأتش بالبسملة، لأنها سورة تفضح المشركين وتفضح المنافقين، سورة السيف، فلا تحتاج إلى بسملة، لأن في البسملة أمان، والسورة جاءت للبراءة مش للأمان. دي جاءت تتبرأ من الشرك وأهل الشرك والنفاق وأهل النفاق، فلا تحتاج إلى بداء البسملة، لأن البداء بالبسملة فيه أمان. فيه إيه؟ أمان، وهؤلاء جاءت السورة للتبرؤ منهم. فيكره أن تبسمل في بداية سورة التوبة.
وهذه الحالة الثالثة. قال صالح رحمه الله تعالى في مسائله عن أبيه أحمد رحمه الله. صالح هو ولد الإمام أحمد بن حنبل. وخلي بالك هنا يا جماعة من طلب العلم، شوف الابن الصالح ده من أبوه؟ إمام أهل السنة والجماعة. طب يحصل علم عن طريق إيه؟ المسألة هو يستغل بقى الفرصة، ده أبوه إمام فلا بد أن يحصل على يديه إيه؟ العلم. فله حاجة اسمها مسائل صالح عن أبيه، يعني كل بيسأل أباه سؤالا يدونه. فعمل رسالة فيها المسائل اللي كان بيعرضها على مين؟ على أبيه. من بين هذه المسائل هذه المسألة قال صالح رحمه الله في مسائله عن أبيه أحمد رحمه الله: وسألته، أي سأل أباه، وسألته عن سورة الأنفال وسورة التوبة، هل يجوز للرجل أن يفصل بينهما ببسم الله الرحمن الرحيم؟ قال أبي: ينتهي في القرآن إلى ما أجمع عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يزاد فيه ولا ينقص. يعني هذه الصحابة إيه؟ عدم البداية بالبسملة في سورة التوبة. يبقى علينا أن نقف حيث وقف القوم. شوف بقى رد العالم، طبعا اللي بيسأل طالب علم فاهم، فأنت بتسأل عن إيه؟ بيقول له هل أقرأ البسملة عشان أفصل بين الأنفال والتوبة؟ يعني في بداية سورة التوبة. قال ماذا قال؟ أجاب إجابة عجيبة جدا بتبين مدى علم مسؤول ومدى فهم السائل. فقال: ينتهي في القرآن إلى ما أجمع عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يزاد فيه ولا ينقص. طبعا صالح عارف هذه الصحابة إيه في المسألة، واضح؟ يبقى ممنوع أو يكره البسملة عند بداية سورة التوبة. ودي الحالة الثالثة. الحالة الرابعة قراءتها في أثناء سورة براءة بقى. طيب مش هنبدأ سورة براءة بالبسملة، طب لو هنقرأ من وسطها أو أثناء السورة، إيه حكم البسملة؟ نبسمل ولا لا؟ دي الحالة الرابعة. قراءتها في أثناء سورة براءة، فقد اختلف القراء في ذلك، كما نقل ذلك ابن حجر الهيثمي رحمه الله تعالى في الفتاوي الفقهية. وقلت الفتاوي بالقصر أو الفتاوى بالفتح، القراءتان صحيحتان، كما أنت تقول صحاري وتقول صحارى، واضح؟ قال السخوي من أئمة القراءة، أي من أئمة القراء: لا خلاف في أنه يسن، ده كلام السخوي، في أنه يسن البداء أثناءها بالتسمية، وفرق بين أثنائها وأولها، لكن بما لا يجدي. يعني هذا الكلام فيه نظر، كما قلت لك مهم جدا أن أنت تتعلم على إيد العلماء. أنت لما تقرأ هذا الكلام عن العلامة السخوي إمام من أئمة القراءة، طبعا أنت ما عندكش مفاتيح العلم، فممكن إيه تقتنع بهذا الكلام وتطبقه. فعشان كده قلت لك وما زلت أقول الكتاب قد يكون شيخا مضلا، ونصف العلم سماع، ولن يتأتى لك الفهم إلا بالجلوس على أيدي العلماء، واضح؟ فكم من مقولات في كتب أهل العلم إما أن تكون مجملة تحتاج إلى تفصيل، وإما أن تكون فيها مراعاة لحال السائل فقد يلتبس على غيره إن قرأها، فلا بد من الرجوع إلى العلماء. طبعا هذا كلام للإمام السخوي من أئمة القراء، إمام له قدره، ويرى قراءة البسملة أثناء سورة التوبة، هذا رأيه رحمه الله تعالى، وكلامنا يؤخذ منه ويرد، إلا صاحب هذا القبر قالها مالك وأشار إلى قبر النبي محمد. فكلام أهل العلم ما وافق الكتاب والسنة نقبله، وما خالف نرده على قائله كائنا من كان. ورد عليه الجعبري، وده برضه أحد أئمة القراء، رد على كلام السخوي
وهو الأوجه، قال أن القول بالكراهة هو الأقرب للصواب. يعني حتى أثناء السورة يكره قراءة البسملة، أي أثناء سورة براء. لماذا؟ لأن السورة كلها من البداية حتى النهاية فيها فتح للمنافقين وفيها تبرؤ منهم، فما دامت كرهت في البداية كذلك في أثنائها، وهذا هو الأصوب وهذا هو الأولى. إذن أيضا يكره قراءة البسملة أثناء سورة التوبة في البداية وفي أثنائها. هذا عن المسألة، عن حكم قراءة البسملة قبل قراءة القرآن. طيب عايزين فائدة بقى حول إعراب البسملة. جماعة بتوع اللغة أحيانا واحد يقول لك يا عم الشيخ اعرب لي بسم الله الرحمن الرحيم. برضو يتخلل الدرس كده بعض الفوائد، منها هذه الفائدة إعراب البسملة. كلمة باسم، الباء هنا حرف من حروف الجر وهي للاستعانة، فالباء حرف جر، يبقى اسم مجرور بالباء وعلامة الجر الكسرة الظاهرة. رحمك الله. يبقى الباء حرف جر، اسم مجرور بالباء وعلامة الجر الكسرة الظاهرة، والجر والمجرور متعلق بمحذوف كما ذكرنا في المعنى. تقدير المحذوف أبتدئ، وعلمنا لماذا هو مؤخر، ليفيد التبرك وليفيد الحصر. هو فعل خاص يتناسب مع العمل الذي يقوم به الإنسان. طيب باسم الله، يبقى الله لفظ الجلالة مضاف إليه مجرور وعلامة الجر الكسر، بسم الله. الرحمن الرحيم نعتان للفظ الجلالة الله، والنعت يتبع المنعوت، فلفظ جلالة مضاف إليه مجرور، يبقى إذن الرحمن يبقى نعت مجرور وعلامة الجر الكسرة، الرحيم نعت مجرور وعلامة الجر الكسرة. لأن أحيانا البعض يقرأ البسملة بدون ضبط، ودي المشكلة الخطيرة بسبب عدم العلم. يقول لك بسم الله الرحمن الرحيم، يا راجل الله يستر حالك ويهديك، بتضم ليه؟ إيه اللي جاب الضم هنا؟ ملهاش مناسبة خالص. مهم جدا تكون فاهم لغة عشان تقدر تقرأ صح. كثيرا ما بسمع بعض الإخوة بيقرأ بسم الله الرحمن الرحيم أثناء المقرأة، هذا أمر غريب جدا. طب دي جت إزاي؟ مش عارف، وجت منين؟ المهم، فإن قيل لما أسقطت الألف في باسم، يعني لما تيجي نكتب باسم المفترض تكون باء ألف وصل سين ميم، ولا إيه؟ أنتوا معايا ولا لا؟ باسم ب ألف سين ميم، الألف محذوفة هنا ليه في البسملة؟ واحد ممكن يسألك السؤال ده، مع إنك لما تيجي تقرأ في سورة العلق اقرأ باسم ربك، الألف موجودة. يعني اقرأ كده السورة معاك يا ابن المصحف عشان توريها لهم. طيب شوفوها في سورة العلق أول آية، اقرأ باسم ربك، هتلاقي باسم ربك به ألف سين ميم في الرسم. طب ليه في البسملة شلنا الألف؟ واحد ممكن يسألك كده، تجاوب إزاي؟ نقول له حذفت ألف الوصل في البسملة من باب التخفيف لكثرة الاستعمال، لأن العرب كانوا يستعملون البسملة في كل شأنهم، في الأكل وفي الشرب، القيام والقعود، الخروج والدخول، البيع والشراء، الأخذ والعطاء. فلكثرة الاستعمال في اللغة تم التخفيف، فشلنا ألف الوصل عشان تبقى سهلة، يعني بسم الله. وعلى هذا إن اقترن الاسم بغير اسم الله من أسماء الله الحسنى الأخرى فلا بد أن تضع الألف. وعشان كده قال تعالى اقرأ باسم ربك، فرحبت الألف هنا. إنما حذفت من البسملة
تخفيفا لكثرة الاستعمال. طيب إن جينا بحرف غير الباء مع كلمة اسم، هل نحط الألف ولا نزيل الألف ولا نزيل الألف؟ نحط الألف. ماشي كده؟ زي مثلا ما تقول إيه؟ لاسم الله حلاوة في القلوب، هنشيل البين نحط اللام معايا؟ لاسم الله. ما ينفعش تقول الاسم يعني حط اللام سين على طول زي ما عملت باسم، لا، هنا بقى نحط الايه؟ الالف. لام الف سين ميم. هذا عن البسمله، يعني بعض الفوائد المهمه اللي بتتعلق ببسم الله الرحمن الرحيم. تعالوا بقى نبدا. الحمد لله في سوره الفاتحه. نقرا كلام العلامه السعدي، ثم هناك بعض التفصيلات نوضحها إن شاء الله تعالى. يقول رحمه الله تعالى: الحمد لله هو الثناء على الله بصفات الكمال وبأفعاله الدائرة بين الفضل والعدل، فله الحمد الكامل بجميع الوجوه. هذا باختصار كلام العلامة السعدي على قول الله تعالى الحمد لله. النهارده نقف بس مع قوله تعالى الحمد لله. قال السعدي رحمه الله تعالى: هو الثناء على الله بصفات الكمال. بيعرف لنا معنى الحمد يعني ايه. هو الثناء على الله بصفات الكمال وبأفعاله الدائرة بين الفضل والعدل، فله الحمد الكامل بجميع الوجوه. فله الحمد الكامل بجميع الوجوه. هذا كلام العلامة السعدي. وإليكم التفصيل. الحمد لله، الحمد لله فيها ألف ولام هنا. الألف واللام في كلمة الحمد للاستغراق. الألف واللام للاستغراق، أي أنت عندما تقول الحمد لله تستغرق جميع أنواع المحامد المستحقة لله رب العالمين. يحمد على المحاسن وعلى الإحسان جل وعلا. تاني، الألف واللام في قولك الحمد لله تفيد الاستغراق، استغراق الجنس أو الأجناس، كأنك تستغرق بقولك جميع أنواع المحامد المستحقة لله رب العالمين. فالله تعالى يحمد على المحاسن ويحمد على الإحسان. يعني إيه المحاسن؟ على أسمائه الحسنى وصفاته العليا، والإحسان يعني العطاء والنعم والمنن والأفضال. يبقى الألف واللام لإيه؟ للاستغراق، لأنها تستغرق جميع أنواع المحامد، تستغرق جميع أنواع المحامد. والحمد لغة هو الثناء بالصفات الجميلة والأفعال الحسنة، وعرفا فعل ينبئ عن تعظيم المنعم بسبب كونه منعما. مرة ثانية، فالحمد لغة هو الثناء بالصفات الجميلة والأفعال الحسنة، وعرفا فعل ينبئ عن تعظيم المنعم جل وعلا بسبب كونه منعما، بسبب كونه منعما. قال الشيخ تقي الدين رحمه الله تعالى: الحمد هو ذكر صفات المحمود
مع حبه وتعظيمه وإجلاله، فإن تجرد عن ذلك فهو مدح. فالفرق بينهما أن الإخبار عن محاسن الغير إما أن يكون إخبارا مجردا من حب وإرادة أو مقرونا بحبه وإرادته، فإن كان الأول فهو مدح وإن كان الثاني فهو الحمد. إذن عندي فرق بين المدح والحمد. أقرب لك القضية شوية. أحيانا شاعر من الشعراء ينظم قصيدة يمدح فيها أميرا من الأمراء، وهذا الشاعر لا يحب هذا الأمير، ولكنه كتب قصيدة عشان يستدر العطاء، فبدأ يذكر محاسنه ويتكلم عن بطولاته وعمل له قصيدة قد كده. ماشي كده؟ ده اسمه مدح ولا حمد؟ ده مدح، إنه لم يقترن بحب ولم يقترن بتعظيم ولا إجلال. يبقى المدح ذكر محاسن الغير مجردة عن الحب والتعظيم، ما في حب ولا في تعظيم. الحمد بقى ذكر محاسن الغير مقرونة بالحب والتعظيم والإجلال، وهذه لا ولن تكون إلا لمن؟ لله عز وجل. واضح؟ فده اسمه الحمد. فالمستحق لجميع أنواع المحامد هو من؟ الله عز وجل. فهمنا الفرق بين المدح وبين الحمد؟ فالحمد هو الثناء على الله عز وجل بأنه هو المستحق لجميع أنواع المحامد، فله الحمد على المحاسن وله الحمد على الإحسان. حمد على المحاسن فله الأسماء الحسنى والصفات العليا، وحمد على الإحسان أي على الإنعام والعطاء. فما من نعمة إلا من الله عز وجل القائل وما بكم من نعمة فمن الله. فكلمة الحمد مكونة من الألف واللام التي تدل على استغراق الجنس أو الأجناس، ويكون معنى الحمد معناه جميع أجناس المحامد هي لله عز وجل استحقاقا وملكا، فالذي يملك كل شيء هو من؟ لذا يستحق جميع أنواع المحامد. فكل أنواع المحامد لله عز وجل، وهذه الأنواع كثيرة تجتمع في 5. لازم بقى نتعرف على مجامع الحمد، واللي بينام يصحصح. هنتكلم الآن على مجامع الحمد 5. 1. حمده جل وعلا على تفرده بالربوبية دون مشارك له فيها، وآثار الربوبية في خلقه أجمعين. أدي أول نوع من أنواع الحمد أو مجامع الحمد 5. هذا أوله حمده جل وعلا على كونه متفرد بالربوبية دون مشارك له فيها، وآثار الربوبية في خلقه أجمعين. لما تقرأ كده في سورة البقرة قول الله عز وجل يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا. شوف أثار الربوبية هي. والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. شوف أثار الربوبية بقى. بدأ بالألوهية وأمرك بالعبودية، وبين لك الخصائص التي من أجلها يستحق العبودية. إن هو رب جعل لك الأرض فراشا، فراش كفراش الطفل، وبعض الآيات سماها مهدا،
والمهد هو فراش الطفل. الطفل محتاج فراش لين مذلل سهل، وكذلك جعل الله الأرض لنا سهلة مذللة معبدة. تخيل أن الأرض كلها تكون جبال فقط، هل تستقيم لنا حياة؟ أو تكون كلها بحار فقط؟ هل تستقيم لنا حياة؟ أو تكون كلها صحراء فقط؟ سبحان من سخرها وذللها وبث فيها من النعم والأفضال ما يعين البشر على الاستقرار، فدي كلها من آثار الربوبية. فجعل لك الأرض فراش سهلة ميسرة مذللة مسخرة. إيه كمان؟ وأنزل من السماء، والسماء بناء، عفوا بناء يعني سقف. شوف الكون الرحيب ده يا جماعة، جعل لك السماء بمثابة السقف حماية لك، فيها الشمس وفيها القمر والنجوم. النجوم لها فوائد، زينة للسماء، علامات يهتدى بها في الظلمات البر والبحر. يعني شوف انت السفن والطائرات والمراكب وشبه كله بيسير عن طريق ايه؟ النجوم في السماء. واضح؟ الجماعة البدو في الصحراء ينتقلوا المكان عن طريق النجوم، يعرف الأماكن عن طريق النجوم. القبلة في الصلاة تعرف عن طريق النجوم، سبحان الله، وعلامات، وبالنجم هم يهتدون. وكذلك بتستخدم لها فائدة أخرى، أنها رجوم للشياطين. قمر في الليل ينير وشمس في النهار، فيها الطاقة فيها الحرارة. سبحان الله، نعم عظيمة جدا من آثار الربوبية. وبعدين وأنزل من السماء ماء، الغيث ينزل من السماء يجعل الأرض حية بعد أن كانت ميتة، فتنبت الكلأ والعشب والنبات والفواكه والخضروات. سبحان الله، كلها آثار الربوبية. هذا الإله العظيم المستحق للعبادة وهذه خصائص ربوبيته يحذرنا من اتخاذ الند والشريك، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. إذن هو يحمد جل وعلا على كونه تفرد بالربوبية، أي الخلق والملك والتدبير، دون مشارك له فيها، وآثار الربوبية في خلقه أجمعين. ثانيا، المجمع الثاني الحمد، حمده جل وعلا على كونه ذا الألوهية على خلقه أجمعين، وأنه المستحق للعبادة وحده دون ما سواه. فأنا أحمده جل وعلا على ألوهيته، أنه المعبود بحق، فعبادتي لرب تكريم لي وتشريف. ولذلك قلت لكم وأقول أن الله تعالى في المقامات العالية وصف نبيه محمدا بصفة العبودية لبيان منزلة العبودية. في مقام الإسراء والمعراج: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. فذكروا بصفة إيه؟ العبودية، ده مقام عالي قوي. في مقام الدعوة إليه جل وعلا: وأنه لما قام عبد الله يدعوه. إن مقام الدعوة من أشرف المقامات ومن أعظم القربات، فوصف النبي فيه بالعبودية لله أعلى منزلة. في مقام تنزلات القرآن: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. إذن في المقامات العالية يذكر النبي بصفة إيه؟ العبودية، أن تكون عبدا لله، هذا منتهى التكريم والتشريف، بخلاف العبودية للمخلوق منتهى الذل والهوان. أن تكون عبدا لمخلوق مثلك هذه منتهى المذلة، ولكن عبوديتك للخالق أعلى مراتب التكريم والتشريف. عندما تضع جبهتك على التراب لعظمة الله، أنت هنا في منتهى التكريم وفي منتهى التشريف. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا من الدعاء. لأن هنا فقط اكتملت فيك المذلة لعظمة من؟ الله، فرفعت.
لأن العبودية لله تكريم وتشريف، أن تكون عبدا لله بخلاف أن تكون عبدا لمخلوق مثلك، فدي مذلة وهوان وانكسار. واضح؟ إذن أنا أحمده جل وعلا على أنه ذو الألوهية سبحانه جل وعلا. ثالثا، حمده جل وعلا على ما له من الأسماء الحسنى والصفات العلى، فأنا أحمده على أسمائه وصفاته، له الكمال في الأسماء والصفات جل وعلا، وهو مستحق للحمد. رابعا، حمده جل وعلا على شرعه وأمره ودينه. الشرع يا جماعة الإسلام نعمة من أجل وأعظم النعم، تحتاج إلى حمد المنعم جل وعلا، أن جعلك مسلما، أن جعلك موحدا له جل وعلا، أن جعلك من أتباع خاتم أنبيائه ورسله محمد عليه الصلاة وأزكى التسليم، أن جعلك من العاملين بالقرآن والسنة. نعمة عظيمة جدا، الشرع، الأمر، الدين. خامسا، حمده جل وعلا على قضائه وقدره وما أجرى في كونه. الله أكبر. هذه جماع المحامد الخمسة، وهي تشمل المحاسن والإحسان، تشمل المحاسن والإحسان. الحمد لله لفظ الجلالة علم على ذاته سبحانه، وهو أعرف المعارف على الإطلاق، فهو جل وعلا الغني عن التعريف. وقال بعض العلماء إنه الاسم الأعظم، وذكر في القرآن في 2360 موضع. لفظ الجلالة ذكر في القرآن في 2360 موضع، وهو يتناول معاني سائر الأسماء بطريق التضمن، وهو مشتق من أله يأله، إذا عبد فهو إله بمعنى مألوه أي معبود، فالإله هو المألوه والذي تألهه القلوب، وكونه مستحقا للألوهية مستلزما لصفات الكمال، فلا يستحق أن يكون معبودا محبوبا لذاته إلا هو جل وعلا. وكل عمل لا يراد به وجهه فهو باطل، لا يراد به وجه الله، لا يراد به وجهه فهو باطل، وعبادة غيره وحب غيره يوجب الفساد، كما قال الله تعالى: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. يبقى الفساد جاي منين؟ من عبادة غير الله، من عبادة غير الله يأتي الفساد. الحمد لله، انتبه معي أخي الحبيب، جملة خبرية لفظا، إنشائية معنى. مرة ثانية، الحمد لله جملة خبرية لفظا، إنشائية في المعنى، بمعنى احمدوني. طب لماذا لم تأتي في صورة الإنشاء يعني الأمر؟ ما قالكش احمدوني، ولكن قال الحمد لله. خلي بالك عشان دي مسألة مهمة جدا. جاءت الجملة خبرية لفظا لتفيد عدة معان وفوائد جليلة أعددها لكم. أولا، لتفيد الاستمرار والثبوت، فحمده مستمر دائم ثابت. ثانيا، لتفيد أنه سبحانه محمود قبل أن يحمده خلقه، لأنه لو قال لك احمدوني يبقى نقع في شبهة الاعتزال الذين قاموا بنفي الصفات. وهو لو قال لك احمدوني
بمعنى أنه لم يكن محمودا من قبل فاحتاج للحمد فهتنفي عنه الصفة. إنما قال لك لا، الحمد لله بصورة الإخبار دليل أنه غني عن حمدك له، فهو محمود قبل أن تخلق أنت وقبل أن يخلق الكون، لأنه جل وعلا حمد نفسه قبل أن يحمده خلقه. بتوحد الله. فعشان كده جت بصيغة الإخبار مش بصيغة الإنشاء. ثالثا أنه سبحانه غني عن حمد خلقه. رابعا عجز الخلق عن التكليف بالحمد، لأنه لو أمرك أنت عاجز عن الحمد فلن تتمكن من الحمد. لو قال لك احمدني أنت عاجز ولن لن تتمكن من حمده. واضح؟ ليه؟ فأنت عند النعمة تحمد الله، وهذا الحمد لا تستطيعه إلا بمعونة من؟ الله. فحمدك يحتاج إلى حمد. احفظ معايا كويس، لأن الحمد كان بمعونة مين؟ الله لك، فهو الذي أعانك فحمد. يبقى حمدك ده محتاج لإيه؟ لحمد، وذاك يحتاج إلى حمد. إذا تعجز أنت عن الحمد، فيعجز الخلق عن حمد الله تعالى، فالله تعالى هداك إلى الحمد ودفع فيك داعية الحمد وأزال الحائل الذي يمنعك من الحمد، فسبحان من حمد نفسه قبل أن يحمده خلقه. ولذلك كان من دعاء النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لأحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، لأن الخلق يعجز عن حمد الخالق. فمن رحمته أن جاء بصيغة الإخبار لا الإنشاء، لأنه لو جاء بصيغة الأمر لعجزنا. فمن رحمته يرضى منك باليسير ويكافئ على ذلك بالكثير جل وعلا. فالعبد لا يستطيع حمد الله إلا بمعونة الله تعالى، والعبد من طبيعته المجادلة والمخاصمة. فالكفار يجادلون ربهم يوم القيامة، قال الله تعالى عنهم: وقالوا والله ربنا ما كنا مشركين. وقال أيضا عنهم: لا يكتمون الله حديثا. إيه الحكاية دي بقى؟ ده هنا بيقسموا إن هم كانوا موحدين. بتقول لك أهو والله، وقالوا والله ربنا ما كنا مشركين، وبعدين آية أخرى: لا يكتمون الله حديثا. دول كانوا مشركون في الدنيا، إزاي يوم القيامة يقول لك كنا موحدين، مع إنهم لا يكتمون الله إيه؟ حديثا. المفروض يقولوا الحق إن هم كانوا إيه؟ مشركين. ولذلك بعض السلف يقول: كدت أن أغرق في بحار كلام الله عز وجل عندما وقفت أمام هاتين الآيتين. فقال حبر الأمة وعالمها عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أن الكفار عندما يرون فضل الله تعالى على الموحدين يوم القيامة يقولون: وقالوا والله ربنا ما كنا مشركين. طبعا في الفضل ده، فعندها يختم على أفواههم وتنطق الجوارح، فيأتي قول الله تعالى: ولا يكتمون الله حديثا. يبقى دي في موضع ودي في موضع. دي في موضع عندما رأوا في البداية فضل الله على الموحدين والنعيم المقيم، فأقسموا في ساحة العرض: والله ربنا ما كنا مشركين. فختم الله على أفواههم. اللسان يسكت. هتتكلم ايه دلوقتي؟ الجوارح، الجلود والأبصار والأسماع، كله هيتكلم بأمر مين؟ الله. وهنا بقى تأتي: ولا يكتمون الله حديثا. وهكذا الفهم لكلام الله عز وجل. الحديث عن الحمد حديث طويل. نحن عايزين نتعرف على ضوابط الحمد والفارق بين الحمد والشكر ومراتب الشكر. كلام كثير طويل
أرى المقام لا يتسع له الليلة، فإن قدر بقاء وكان اللقاء واصل، مع قول الله تعالى: الحمد لله وللحديث بقية. إن كان في العمر بقية أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزاكم الله خيرا على حسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.